اطول طريق نجم، اطول وقت نجم تعيشو، تعرفش روحك فين ماشي، خاصة اللي يمشي له اول مرة. كرهبة مسكرة، ما فيهاش حتى متنفس، ما فيهاش حتى ضوء، قفص ما نتفرجوا عليه وقت اللي يبدو National Geographic ينقلوا في الحيوانات الشرسة، حاجة كيك. فماش حتى ضوء، فما حتى شيء، هو قفص داخل قفص. يعني هي الكرهبة تبان كبيرة راهي من برا، لكن الداخل فما بيبان اخرين راهم يسكروا. والسرعة عندهم عشق كبير سجون السلاح للسرعة، عادي شكون راكب قداش من واحد بالتالي، بالرغم انه هو سريع على الاخر وتحس في الكرهبة تجري وتحس روحك طايح وكل شيء، اما اطول ثنية ذيك. انا نمشي برشا بحكم البلاصة اللي نعيش فيها، معناها الصغر اللي عديته، خاطر نمشي المدرسة على رجلينا، ما نمشيوش لا نقري في حتى شيء. ف 14 كيلومتر عمري ما كنت نحسهم برشا. اصحابي الكل يعرفوا لان نمشي برشا، اما الوقت هذاك.